وهذه العشوية لا نعمل إن شاء الله الكيكة. هانا الكيكة إن شاء الله غنعملوا واحد الكيكة، ايوا وغنبداو نشربوها معايا تاي. هانا كاس د السكر، كاس د الحليب، الطاسة ديال الطحين، هادي السميدة، هادي السميدة شفتو، هذا الطاسة صغيرة د السميدة، هادي جوج د البيضات، كاس د الزيت، la vanille والخميرة، وواحد دانون، كاس د الحليب. راه هو هذا غنسكسفو عليه، هذا كيعيطولو ال confiture ملميلاضة. هادي شوية د الملميلاضة، شي جوج د المغارف الملميلاضة باش غنزوقوها. ايوا خليكم معنا، انا نعملو المقادير في الطاس. عملنا كاس د الزيت، عملنا زوج بيضات، نعملو السكر، كاس د السكر، اييه. وديك الساعة دابا عملنا الزيت والسكر والبيضات، دابا غنطرقوهم، غنحركو. هذا ها هو هادشي اللي عملنا، اللي ضفنا هنايا في الطاس، جوج البيضات والسكر، كاس د السكر وكاس د الزيت. عملنا الخميرة دابا، عملنا اللافاني دابا، عملنا كلشي هنايا. دابا غنحركو هذا، ها هو عملنا الطحين، عملنا السميدة، عملنا كلشي دابا هنا، الحليب، عملنا كلشي دابا هنايا. هنايا قطعنا واحد التفاحة باش نزينو بها، وهنايا البنانة، بنانة وتفاحة غنعملو لها هيدا هيدا، غنزينو بها هذا. ها هي اللعيبة كاملة خلطنا هنايا، حنا كبيناها هنايا، عملنا الفران يسخن. دابا ان شاء الله على من الفران يسخن، وديك الساعة ندخلوها الطيب. ايوا هادي هي الكيكة، هاي فانية الحمد لله، شوية مزيونة.